اللهم صل على سيدنا محمد. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل يا ربي كن بالقديرة، يا ربي وتوفى الصلاة، يا ربي وتوفى السكر، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا رب صل على محمد، يا رب صل على وسلم، يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب ربي على محمد، يا رب صل على وسلم، يا رب صل على محمد، يا رب صل على وسلم، يا رب يا رب يا رب يا أسلام دعانا، يا رب فاغفر لنا يا رب صل على محمد، يا رب يا رب وربنا يا رب يا
يا رسول
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يوم شفاء يديك العافية، يوم تجرى بين الحقوق العبد، يوم تنازل من الدين والإيمان
Subhanallah.